فين انس؟ اهو عمل حادثه. اه خبط العربيات كتير. اهو راح فين؟ اهو عدى هناك اهو. يلا حادثه تاني. حادثه ايه؟ خبط تاني. اهو هناك لوحده اهو. رجع تاني. هرب من الحادثة. هرب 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 هرب. ايه الحادثة دي؟ ما خبطش ده. يلا يلف على واسع. يلف على واسع عشان ما يخبطش. شوف ملك. عايز يخبط. ملك فين؟ اهي عشان ما تسخن دلوقتي. اصبر بس انت. ملك فين؟ ايه؟ ملك مش عارف فين. ملك اهي. ملك ايه؟ ياكل. ايه يا عم ده؟ هي فين ملك؟ ليه هي بتهدي وتسرع. انا ما زلت مش شايف ملك. هي راحت فين؟ ده بيعذبوهم تقريبا. بيعذبوهم. انا مش عشان الحته الزرقاء دي. Thank you.